أقدم فرحتي وغبطتي بمناسبة فتح قناة وصال أردو التي تتحدث باللغة الأردية، اللغة التي هي أكثر انتشارا في العالم الإسلامي بعد اللغة العربية. هذه القنوات بحمد الله يساعد عامة الناس المسلمين لتصحيح العقيدة وخلل في العقائد الذين صارت في المجتمع الإسلامية. فقد كانت حلقة مفقودة في إعلام الإسلامي الأردي. الحمد لله الذي وفق دعاة الإسلام لهذه الخطوة المباركة. وتمنيت للقائمين على هذا الأمر المشروع المبارك كل الخير، ودعوت الله أن يبارك في جهودهم المتواصلة ويجزي كل من ساهم وساند في هذا الأمر الخير، وأدعو من الله تبارك وتعالى أن يجعله خالصا لوجهه الكريم. ولا أقول إلا أن هذا الجهاد الحقيقي في هذا الزمان، وهو نور في زمان الظلام.